السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ بخير هانيه، صحيح لاباس. دابا لقيتونا اختي غاديين شادين الطريق ان شاء الله نمشيو ناكلو بورماش. رحنا معروضين 3 ايام ان شاء الله. ايوا راه حنايا غاديين شادين الطريق ان شاء الله، وانتم معايا، خليكم معايا وما تشوفي. يلا. احنا غاديين نشوفوا تبارك الله ما شاء الله العروبية كي دايرة والخضوره. بغينا نوقفوا نتصوروا ساعه. هذيك المرة تصورنا هنا. شفتوا حنا غاديين كومش عينا عينا، والله حتى عينا. انا بعدا عييت ما نقول لكمش. توصلنا لكازا والله. ايوا الحمد لله ملي وصلنا على خير وبخير. فينا الجوع، خصنا نمشيو ناكلو. هذاك الساعة نشوفو شنو غادي نديرو. المهم اي حاجة درناها نتوما كذلك كتكونوا معايا، خليكم معايا وما تشوفين. وهذه هي الدار اللي كرينا، هي هذه هنايا. نديم خصو يصلي وما لقاش السجادة. كما كتشوفوا هذا séjour صغيور، هو هذا هكا مفرش قد هكا، خصو يقلب على السجاد على القبلة فين كاينه. وكاين هنايا هاد الطابلو، هنايا هاد التريو، وهذه انايا كيس هنايا ال couloir. عاين نشعل لكم الضو، انا شعلت لكم الضو باش تشوفوا ال couloir وداك الشيء. اختي هنايا حاشاكم الحمام مع الدوش، هنايا كتزيدي كتلقاي كوزينه بحال هكايا صغيرة، فيها السرجم، فيها ثلاجه، هنايا طبيله صافي. هنا دايرين لك الماعن طيبي وداكشي، هنايا المهم دايرين المعالق وداكشي مقادينو. هنا كتمشي نيشان كتلقاي بيت الاول، هو هذا دايرين فيه هاد les détails هكا، هاد les tableaux. وهنايا هاد تريا هكايا، هذا بيت الاول. وهنايا فيه ماريو صافي. عجبني هاد الديكور. هنايا عاوتاني كاين في هاد الجهة هادي كاين بيت الناس بحال هكا، فيه هذاك les tableaux. وهذا بيت اخر، هنايا دايرك البلاكارات، وهنا الا بغيتي تحطي شي حاجة ديالك. وهنا كذلك دايرين لك واحد فين تحطي حويجاتك صافي. هذه هي الدار. جينا شفنا الدار، خلينا الطوموبيل وخلينا فيها الحوايج والبيسيات. المهم نسيت انايا صافي، عييت بقيت ترتاحيت وتا ضربت ليا في الراس وانا نقول ويلي حوايجنا راهم في الطوموبيل خصنا نجيبوهم. عاد لقيتو هنا، غادي نمشي نجيبو المسائل ديالنا باش نجيبوهم للدار ونتهناو. ويلي وليت دغيا، شفتي اللي ما درتش l'écran دغيا تحمرت. ودابا جينا نتغداو شوية، دينا. وها انا رجعت معكم البنات. بقيتو مزيانين؟ المهم نعاودو الحديث. كما شفتوا معايا في الاول فيديو كنا معروضين يا لالا 3 ايام، كاينه بورماش، كان زوين، دايرينو بالرزيزه، كان زوين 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 بزاف. وكليت، عرفتي كنت موحشه بورماش، كليت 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 ما نعاود ليكوش. مع داروا معاه هذاك راس الحانوت، تصوروا كليت بردت الغدا، تبقاو كيقولوا لي كولي كولي راه كتكوني موحشه هاد بورماش هادي والاجواء. وفعلا كنت موحشاها فعلا. تصوروا راه منين تزوجت ما حضرت لا اسبوع، ما حضرت لا العرس، ما حضرت حتى شي مناسبة. 5 سنين فوق ما كنهبط للمغرب ما كتكون حتى شي مناسبه، حتى كنرجع عاد كيكونوا المناسبات، فهمتوا؟ هاد المرة هذه مشيت مع مناسبة ديال اسبوع وديال 3 ايام. الحمد لله والشكر لله. كلينا. نضنا، شطحنا، حيت الشوق ديال هذاك الشيء كامل وما قديتش نصور لكم، حيت راكم عارفين كاين الناس اللي كيقول لك ما تصوريناش، ما تهادي ما تهادي، وانايا تجنبت هذاك المشكل وما نتحط في حتى شي حاجة خايبه. ما هزيتش بزاف التليفون، يلاه صورت هذيك اللقطة فين كان ولدي كيشطح، صافي تما كاينه اللي صورتها. وحمزة عجبو الحال بزاف، ما تصورتوش انه غادي يدير هذيك ال réaction وبقى يشطح ويعجبو الحال وشاف الناس بزاف، واخا هكاك ما جاتوش في شكال ولا هادي، بالعكس فرح بزاف، بقى كيدخل في وسط الناس وكيشطح معاهم، كيشطح مع العيالات، هاك بالك هاك بالك. والله الا عجبني الحال بزاف، لاني ما قديتش نصور وماشي مشكل. المهم اهم حاجة خليت غير هذيك اللقطة لولدي تبقى ليه ذكرى بانه حضر في واحد المناسبة ملي كانت في عمره عامين وعجبو الحال. وما نقول لكمش كلشي عجبو الحال، والله الا كلشي دازت هذيك 3 ايام فعلا زوينة زوينة بزاف، وفرحنا وكلينا. انا بعدا كاينه كليت وبردت غدايدي، والله الا كليت وبردت غدايدي، الحمد لله ما يبقاش فيا الحال. ومن بعد كما شفتوا معايا كنا شدينا الطريق لكازا، الكازا. كما شفتوا وريتكم الدار، وريتكم l'appartement، وريتكم كلشي اللي كنا مشينا سكننا فيها. وهذيك الدار ما عجبتناش، هي كتبان نقية وداكشي، ولكن في الليل تصوروا شني ولا شنو دارت فينا، دارت فينا حاله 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 حاله، قسما بالله الا دارت فينا حاله. الاخر واخا سدينا الشراجم ما حليناهم شو هذا قبل ما توصل المغرب، سدينا الشراجم وهذه، واخا هكاك شني ولا تصوروا راه حبقت هكايا. تصوروا كتجي انت ناعسه وكتجي وكدير زن في ودني شني ولا ما خلاتناش كاع نعسو تصوروا. وعاد صونينا على مولات الدار، قلنا لها راه كاينه شني ولا بزاف وهذه، عاد جابت لينا هذاك ديال شني ولا هذاك اللي كيتلصق في الدور liquide، لصقناه ليلة اخرى شوية تكلمات شني ولا ما بقاتش ما هجماتش علينا كيف الاولى. في الليلة الاولى تهجمات علينا بزاف، حرات علينا وصافي، ما بقيناش بزاف فيها، صافي دغيا دغيا رجعنا في حالاتنا لدارنا. وبغيت نشكركم بزاف بزاف على تعاليقكم الزوينة الغزالة اللي بحال اللي كتوصيو اختكم، بحال اللي كتوصيو شي واحد عزيز عليكم. عجبوني التعاليق ديالكم بزاف. يسرى ما تزعميش، يسرى ما ديريش، يسرى ما هادي، ما ديريش الغلط اللي داروا بزاف ديال البنات اللي تزوجوا الاجانب، ما ديريش ما ديريش. انا يا البنات غادي ندير بوصيتكم وما غاديش ندير هاد الخطوة هذه. فعلا الخطوة راه ماشي سهله، راها صعيبة وصعيبه بزاف، لانني انا ديت معايا الزوج نتاعي المغرب ولقيت صعوبات بلا ما انني نسكن، لقيت صعوبات بزاف، لقيت صعوبات ما كيبغيش يمشي يتسخر، لقيت صعوبات اي حاجة بغاها انا خصني نمشي نجيبها له، اي حاجة اي حاجة تصوروا اي حاجة تنقولوا غير سير تسخر باش انك تتاقلم مع الناس. سير مثلا الحانوت تقول لهم يعطيوك هادي، راه غادي يفهموك، راه ماشي انت ما كتهضرش كاع بالعربيه، راه كتهضر كتفهم كتهضر بها، راه الناس غادي يفهموك. واخا حنايا راه المغاربة يفهموا اي واحد باي لغة يهضر، راه غير نفهموك كنفهموك. قلت له غير سير مثلا في الصباح تنقول له سير جيب لينا الباكيت باش نفطروا، لا ما غاديش نجيبهم، لا ما غاديش يعرفوا شنو غنقول. تنقول له يزعم يزعم سير، ما كيبغي يمشي حتى كيمشي مع خويا الصغير ولا كيمشي مع خوتي الكبار، عاد كيمشي للحانوت ولا عاد كيمشي يدور ويشوف وهذه وهذه، ولا كيخرج معايا انا ولا مع مالين الدار. باش انه يخرج بوحديته ويمشي ويدور وهذه ما كيزعمش نهائيا. هذه منهاش متخوفه، الا مشينا سكننا في المغرب مثلا غادي نتحمل المسؤولية ديال الدار لداخل ونتحمل المسؤولية ديال برا، انا نمشي نتقدى، نمشي نجيب السخره، نمشي ندير بزاف ديال الحاجات وعاوتاني نجي للدار وهذه. المهم راكم عارفين الروينه ديال هادشي هذا، داكشي ما غاديش نزعم نهائيا، ما غاديش نزعم حتى والا هو كان، انا تنقول لكم حتى الا هو كان باغي انه يمشي ويستقر، حيت هذيك الساعة غادي تجي هو من فمه، ماشي غادي تجي انايا من فمي، ما غاديش نقدر نتحمل مسؤوليته. وهذيك الساعة هو غادي نبقى نصيفطو، هو اللي هو هذيك الساعة غادي. يقول من راسو، يقول انا راه خصني نمشي نتحرك، انا خصني نمشي نجيب، انا خصني نمشي نعاون، فهمتوا؟ غادي يبقى يعاون. اما دابا كاينه غير مشى غير زياره، راه فعلا راه ما غاديش يبغي. انايا مثلا جيت هنايا للهند، في الاول ما كنتش كنبغي نخرج بوحديتي، حيت تنقول انا هذيك الساعة ما كانت عندي l'anglais شوية ناقصه، ما كنتش كنعرفهم شنو يقول. واخا انايا تنمشي وتنقول لهم هادي وهادي، ما كيفهمونيش. ماشي بحالنا حنايا كنفهموا اي واحد، هما ما كيفهموش. واخا تعيط تشرحي ليهم بالاشارة وهادي وهادي، ما كيفهموش. انا اول مرة خرجت بوحديتي هنايا في الهند، كنت خرجت باش نمشي نجيب الفرماج، راه شاركت معكم هذاك الفيديو. وواحد الدري صغير، ماشي صغير، تكون في عمره المهم ما بين هذيك العشرينات الفوق، شافني بديت كنقلب، شافني مشيت حتى الحانوت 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 الحانوت، ما تيفهمونيش. هو جا لعندي، جا سايق بالبيكالا ويقول لي شنو بغيتي؟ قلت له راني بغيت الفرماج. قال لي شوفي سيري جلسي في داك الحانوت، انا نمشي نجيبو لك ونجي. قسما بالله هذاك هو اللي فهمني، اول واحد فهمني هنايا في الهند هو داك الدري. مشى تسخر لي مسكين، جاب لي السخره ديالي، عطاها ليا وقال لي وكتب لي النمرة ديال التليفون، قال لي الا احتاجيتي اي حاجة صوني عليا وغادي نجيبها لك. هذيك اول تجربه. او من بعد قلت علاش غنبقى ساده على راسي؟ خصني نخرج نشوف الناس، خصني نخرج نشوف كيفاش نتحاور مع الناس، فهمتوا؟ ما خصكيش تبقاي ساده على راسك، خصك تخرجي باش انك تحاوري مع الناس وتشوفي الناس، فهمتي؟ اما راجلي مثلا دابا مشى غير زيارة وهذه، راه ما غاديش يخرج بوحديتو، ولا كان غادي يستقر في المغرب راه غادي ضروري يخرج ويتقدى وهادي وهادي، حيت ما غاديش نقد انا نتحمل المسؤولية ديال كلشي، راه هو تا هو غادي يتحمل المسؤولية ديال برا. وبالنسبة كان جاني واحد التعليق، قالت لي واحد البنت ما تزعميش، واش نتيا جيتي من البارح وبغيتي تخلي تدي ليهم ولدهم وتخليهم هما بوحديتهم؟ انا يا اختي ما بغيتش ندي ليهم ولدهم، ما ندي ليهم ولا ولدهم ولا حتى شي حاجه. ولدهم ها هو جالس معاهم، قد ما بغى يشبعهم منه. انايا ما عندي حتى شي دخل في داك الشيء، لا ماماه لا باباه. كيقولوا له اولدي انا بغيناك تمشي لبلاصه زوينه، بلاصة اللي تعيش فيها مرتاحة وبعيد من المشاكل. حنايا بغيناك غير نشوفوك فرحان ونشوفوك ما ناقصك حتى خير، هذيك هي الفرحة ديالنا. انايا قلت ليهم يلا معايا المغرب، يلا تزوروا المغرب، تشوفوا المغرب، وتا هو كذلك يقول لهم يلا معايا. هما والديه، لا باباه لا ماماه، هما متمنيين انهم يهبطوا للمغرب. المشكلة الوحيدة وهما الناس كبار ما يقدوش على السفر طويل، راكم عارفين شحال تقريبا، راه نهار كامل راهي ديال السفر، ديال في الطياره. وخلي عليك فاش كتوصلي من في الكازا خصك عاوتاني تشدي train للمدينة ديالك. المهم هما الناس كبار، ماما فيها هشاشة العظام، ما تقدرش تجلس وما تقدرش توقف، فهمتوا؟ عيا فيها نديم، يلا يلا ما بغاش، عينا بزاف. اتصلت على القنصليه، قلت لهم واش ممكن ناخذ الفيزا الوالدين ديال الراجل ديالي؟ قال لي ماشي مشكل، ممكن تاخديها. حتى كنا ناويين انهم يمشيو معنا، وفي الاخير ماما ما قداش، قالت لي سمحوا لي انا ما نقدرش نمشي وما قدرش نجلس بزاف في الطياره. صافي، تفاهمناها وما بغيناش نخيبوا ليها هذا، قلنا لها خليوها على خاطرها. صافي، بابا هو اللي انا كنظن انه يقدر يتحمل مده السفر الطويله، اما ماما راه ما غاديش تقدر، ما غاديش تقدر. انا عارفاها ما كتقدرش توقف بزاف في الكوزينه، ما كتقدرش تمشى بزاف، وما كتقدرش تجلس بزاف. انا هذه عارفاها في 100%. انا ما غاديش نبعد راجلي من والديه ولا والديه من ولدهم. انايا مخلياهم على راحتهم، ما عندي حتى شي دخل في هذا الشيء هذا. كما قلت لكم انا كنقولها وكنعاودها، الا جات هو من فمو قال لك يلا نمشيو نستقروا في المغرب، هذيك الساعة فرحت عليا انايا نمشي نستقر في بلادي، فهمتوا؟ كما كيقولوا لي بزاف هذه وهذه وهذه. فاكم نصحتوني كاخت، كنقول لكم شكرا، شكرا لكم من القلب، احلى عائله. داكشي علاش اليوم زعمت وقلت نهز الكاميرا ونهضر معاكم، حيت فعلا التعليق ديالكم زوينة كتخلي بنادم انه ينوض ويصور. ويتكلم معكم ويتحدث معكم. غادي نقول لكم السلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجاي، ونقول لكم الله حافظ والسلام عليكم، وشكرا شكرا لكم يا احلى عائله. راه قد ما كنشكركم راه عرفتي راه ناقص. مهم، السلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجاي. bye bye.